في عام 2016 اكتشف الباحثون مخلوقاً رائعاً أثناء رحلة استكشافية في بحر بيرينغ. كان ذلك عندما سحبوا بطريق الخطأ الأخطبوط دمبو إلى السطح. هذا النوع الفريد يتميز بحزام يشبه المظلة يربط بين مخالب وزعانف تشبه أذني الفيل من ديزني. تخيلوا كيف يبدو هذا المخلوق تحت الماء، يسبح برشاقة وكأنه يرقص. الأخطبوط دمبو ليس فقط مدهشاً في مظهره، بل أيضاً يعكس التنوع البيولوجي الغني في أعماق المحيطات.